السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا نزال بصدد صناعة الخطوط القواعدية التي تقترب من الخطوط التقليدية كالنسخ والرقعة وغيرها. وفي هذا الفيديو سنقوم بتوضيح طريقة الاتصال الخطاطي. ونرى هنا كلمة سبحان، والتي يتصل فيها حرف الباء، هذا حرف الباء، مع الحاء من هذا الطرف العلوي، وهذا ما أسميه بالاتصال الخطاطي. ولو قمت بإيقاف وظيفة الأوبن تايب التي تؤدي إلى هذا النوع من الاتصال، نرى أن الباء تتصل مع الحاء بالطريقة الاعتيادية، أي بالاتصال الطباعي على مستوى السطر. وفي هذا الفيديو سنقوم بتوضيح طريقة تحقيق هذا النوع من الاتصال في الخطوط العربية. قبل الدخول في التفاصيل سأستعرض بشكل سريع الخطوات التي تم بها تشكيل كلمة سبحان للحصول على الاتصال الخطاطي. وسأستعمل البروفينج تول التي يمكن الوصول إليها من خلال هذه العلامة في أعلى يسار الأوبن تايب ديزاينر. باختيار هذه العلامة تظهر البروفينج تول، ويظهر فيها كل الوظائف وجداول البحث التي تم تطبيقها على كلمة سبحان لأجل تشكيلها بهذا الشكل. وأستطيع المرور عبر هذه الوظائف وجداول البحث خطوة بخطوة، وذلك من خلال الأوامر الموجودة في الشريط العلوي في أداة البروفينج تول. نبدأ من البداية بالضغط على الريستارت، فتظهر الحروف المكونة لكلمة سبحان بحالتها الأولية دون تطبيق وظائف التشكيل عليها. ومن ثم نستطيع الانتقال خطوة بخطوة عبر مراحل أو عبر وظائف التشكيل، ونبدأ بالتشكيل الأساسي. الخطوة الأولى هي تطبيق الانيشال فورمز، وتتحول السين المنفصلة في بداية الكلمة إلى سين أولية. ومن ثم الخطوة الثانية تطبيق الميديال فورمز، وفيها حرفان الباء والحاء، هذه هي الباء الوسطية، ومن ثم حاء وسطية، وبقيت الألف النهائية التي سيتم تحويلها في وظيفة التيرمينال فورمز في النهاية. فتنتهي بذلك مرحلة التشكيل الأساسي، ونرى أن المحارف هنا كلها ترتبط بطريقة الارتباط الطباعي، حيث أن نقاط الارتباط كلها موضوعة على خط السطر بهذا الشكل. في المرحلة التالية ندخل في التشكيل الإضافي، وأول ما نقوم به هو عملية الاستبدالات، حيث سنقوم باستبدال هذه الباء الوسطية إلى باء خطاطية كما في هذه الخطوة، وحيث أنني لا أحتاج إلى هذا الجزء لتحقيق الربط، حيث سيكون الربط في هذه النقطة من الحاء، فسأقوم باستبدال الحاء الوسطية إلى حاء أولية في الخطوة التالية، وبذلك تنتهي عملية الاستبدالات المطلوبة لتحقيق الاتصال الخطاطي. ثم ندخل في وظيفة الكيرسيف بوزيشننج التي تقوم بالربط الفعلي للمحارف. الخطوة الأولى في الكيرسيف بوزيشننج تربط السين مع الباء الوسطية الخطاطية، ومن ثم الخطوة التالية ترتبط الباء الخطاطية وتسحب معها السين كلها لترتبط مع حرف الحاء في النقطة المطلوبة، وبذلك يتم تشكيل كلمة سبحان بالاتصال الخطاطي. إذن الخطوة الأولى تتمثل بإجراء الاستبدالات للحصول على أشكال المحارف المناسبة للاتصال الخطاطي. نتأكد من وجود المحارف المناسبة في الخط، وفي ملف هذا المشروع قمت بإضافة هذه الباء الخطاطية الوسطية التي تناسب الاتصال مع مجموعة حروف الجيم حاء خاء. كما هنالك أيضا الباء الأولية، ولكن في هذا التمرين سنركز على الباء الوسطية لأجل تشكيل كلمة سبحان كما رأينا في المثال، ولا نحتاج إلى أشكال خطاطية أكثر من هذا، لأن في حالة الحاء سنستخدم الحاء الأولية عوضا عن أي حاء خطاطية لأنها تفي بالغرض.
بعد التأكد من وجود المحارف المناسبة نقوم بتفعيل أداة الأوبن تايب ديزاينر بالضغط على كنترول F8 أو استدعائها من القوائم. وفي أداة الأوبن تايب ديزاينر نقوم بإضافة وظيفة الكونتكستوال alternates التي من خلالها سنجري الاستبدالات المناسبة. نضع المؤشر على الديفولت التابع للخط العربي ونقوم باختيار علامة الإضافة لأجل أن تظهر أداة إضافة الفيتشرز. ومن النون فيتشر أختار من القائمة الكونتكستوال alternates كما فعلت في الدرس السابق الذي يشرح وظيفة الكونتكستوال alternates، وأؤكد الاختيار للحصول أو إضافة وظيفة جديدة إلى الخط. وبعد إضافة الوظيفة نقوم بإضافة جدول البحث الخاص بها، وذلك بالضغط على علامة الإضافة، وتظهر هذه المرة أداة الAdd Lookup، والحالة الابتدائية لها تكون على Chained Context Substitution، وأؤكد الاختيار، وبالتالي أرى الجدول الذي من خلاله أقوم بتعريف القاعدة. القاعدة الأولى تتعلق باستبدال محرف الباء الوسطية إلى باء خطاطية. هذه هي القاعدة الأولى، وبما أننا نستهدف حرف الباء الوسطية أقوم بإضافة الباء الوسطية إلى خانة الاستهداف، ومن ثم الحاء الوسطية لأجل تعريف القاعدة التي من خلالها يتم الاستبدال. هذه هي الحاء الوسطية، وأضيفها إلى مجموعة اللوك أهيد، أي مجموعة المحارف التي تتبع الباء الوسطية. وبهذا تكون القاعدة بمعنى أنه إذا جاءت باء وسطية وبعدها حاء وسطية فسأقوم باستبدال الباء هذه إلى باء خطاطية. ولأجل إتمام عملية الاستبدال أقوم بإضافة جدول بحث فيه الاستبدالات المطلوبة. وإذا عرضت هذا الجدول ألاحظ أني أقوم باستبدال الباء الوسطية الاعتيادية إلى باء خطاطية، والحاء النهائية التي لا أحتاج فيها نقطة الارتباط الاعتيادية إلى حاء منفصلة، والحاء الوسطية إلى حاء أولية، لأنني لا أحتاج إلى محارف إضافية حيث تفي هذه المحارف بالغرض. طيب، نرجع إلى جدول القاعدة ونرى أنه فعلا قد تم استبدال الباء الوسطية بباء خطاطية. الآن أقوم بإضافة قاعدة جديدة. نعم، هذه القاعدة الثانية rule number 2، وأختار هذه القاعدة، وتتمثل في عملية استبدال الحاء الوسطية. هذه هي الحاء الوسطية، نضعها في خانة الاستهداف، ومن ثم أضيف الباء الخطاطية التي تسبقها لأجل استبدالها بالحاء الأولية كما هو معرف في هذا الجدول. هنا الحاء الوسطية تتحول إلى حاء أولية التي تفي بالغرض لإجراء الاتصال الخطاطي، وبهذا نكون قد أتممنا الاستبدالات المطلوبة لإجراء الاتصال الخطاطي. الآن وبعد أن قمنا بالاستبدالات المطلوبة للحصول على الأشكال الخطاطية سنقوم بربطها، وذلك بإضافة وظيفة جديدة إلى الخط كما فعلنا بالنسبة للوظائف السابقة. نضع المؤشر على الديفولت ونختار علامة الإضافة، وعندما تظهر نافذة إضافة الوظائف نختار Non Feature، ومن القائمة نختار Cursive Attachment أو Cursive Positioning التي هي تحت من Contextual Alternates بقليل. هذه هي Cursive Positioning Feature، ونؤكد الاختيار، وبذلك تم إضافة وظيفة جديدة هي Cursive Positioning إلى الخط، وهي مهيئة الآن لإضافة جدول البحث. وباختيار علامة الإضافة تظهر أداة Add Lookup، والتي من خلالها نقوم بإضافة جدول البحث المناسب لها. ونرى أن الحالة الابتدائية هنا أيضا تتخذ الكرسيف اتاشمنت، تكون على الكرسيف اتاشمنت، وذلك بمجرد تأكيد الاختيار يتم إضافة هذا الجدول إلى الوظيفة.
ونرى الحقول هنا التي سنقوم بإضافة المحارف التي ترتبط فيها، ولكن قبل ذلك لأعود إلى جدول المحارف وأقوم بإضافة نقاط ارتكاز على المحارف التي سيتم اتصالها. نبدأ بهذه الباء الخطاطية الوسطية، ومن رايت كليك بواسطة الرايت كليك أستطيع استدعاء أداة إضافة نقاط الارتكاز أو الأنكرز، ونرى الحالة الابتدائية وجود نقطة ارتكاز واحدة هي الكرسر، ذلك لأننا لم نقم بإضافة نقاط الارتكاز الخاصة بالحركات، وهذه نقطة الارتكاز هذه مضمنة داخل برنامج الفونت كرييتر، وأقوم بأستخدم هذه الأداة لإضافة نقاط الارتكاز إلى المحرف المطلوب. ونقاط الارتكاز نوعان exit وentry، وتقوم البرامج بتطبيق نقطة ارتكاز الانتري على الاكزت لأجل توصيل المحارف. بالنسبة إلى الباء الوسطية تحتاج إلى نقطتي ارتكاز، نقطة دخول وهي التي تكون على اليمين لتسهل اتصال المحارف بالباء الخطاطية الوسطية من جهة اليمين، ومن ثم رايت كليك ثانية لإضافة أنكر جديد، وفي هذه الحالة نختار الأكزت الحالة الابتدائية، وأقوم بسحب نقطة الارتكاز الأكزت إلى المكان الذي أتوقع فيه أن تتصل أو يتصل هذا المحرف بالمحارف اللاحقة من هذا الطرف أو جهة اليسار. الآن أستطيع الانتقال إلى محرف آخر بالضغط على Alt والسهم إلى اليمين، Alt right نعم. وبالنسبة للحاء الأولية التي استخدمناها كحاء خطاطية وسطية، أحتاج وضع نقطة ارتكاز عند منطقة الاتصال أو نقطة الاتصال هنا، ولذلك رايت كليك مرة أخرى وآد أنكر، وهذه ستكون entry، وأؤكد الاختيار، ومن ثم أسحب نقطة الارتكاز إلى مكان الاتصال المطلوب. أنتقل إلى المحرف الأخير وسيكون حرف السين الأولي أو محرف السين الأولي، رايت كليك وآد أنكر، وهذا سيكون exit نعم، وأقوم بسحب نقطة الارتكاز إلى مكانها المتوقع أن تتصل فيه بالمحارف اللاحقة. إذا أرجع إلى الأوبن تايب ديزاينر كنترول F8، أستطيع الآن إضافة المحارف بالنسبة التي لها exit وentry، وأول محرف أضيفه هو محرف الباء الوسطية التي لها نقطة ارتكاز في الأكزت وأيضا نقطة ارتكاز في الانتري. طيب، من المحارف الأخرى التي لها نقطة ارتكاز exit هي السين الأولية لها exit، وبالنسبة للانتري قمنا بتحديد نقطة ارتكاز انتري على الحاء الأولية، وبذلك اكتملت عملية الربط. ونلاحظ هنا أن الربط تم بشكل صحيح، ولكن هناك خطأ ما حيث أن الحاء لا تتصل بشكل صحيح، وذلك لأني لم أقوم بتأشير جدول البحث هذا Cursive Attachment Right to Left. مجرد عمل ذلك سيصحح هذا الخطأ ويتم الارتباط بالشكل الصحيح. وبما أننا نقوم بتأشير هذه الأمور، لنقوم بتأشير البروسيس ماركس بنان لكي لا تؤثر الحركات فيما بعد على عملية التشكيل. وبهذا يتم ربط الحروف بهذا الشكل، وهذا مجرد مثال، ويستطيع المتابع أن يقوم بهذا التمرين بعد تنزيل الملفات الموجودة على الروابط المضمنة في شرح هذا الفيديو، ومن ثم التوسع فيما بعد لعمل الاتصالات المطلوبة في الخطوط التي يقوم المتابع بتصميمها.